تمرين 3 هو الأول exercice 3. Donc toujours on reste le cours ديال le courant électrique continu. هاد اللايف غادي نونجستريه هنا في الفيسبوك وغادي نلوحو بالنسبة لي زيليف اللي ما عندهمش فيسبوك غادي نلوحو في يوتيوب. سي بون دونك تانكيت با بالنسبة للناس اللي ما عندهمش يوتيوب راه غادي يكونوا اللي في فيسبوك راه غيكون عندهم ديسپونيبل هاد الفيديو في يوتيوب. L'exercice 3 تيقول لنا un bâton A initialement neutre est électrisé par frottement à l'aide d'un chiffon. Sa charge électrique devient QA égale 48 10-18 coulombs. Donc on a un bâton A initialement neutre يعني محايد ما فيش شحنة. Donc ما فيش شحنة. هاد الباطون il est électrisé par frottement. دونك هاد الباطون اللي الكتريزي باغ فروتمون يعني مكهرب بالاحتكاك، يعني قمنا بالحك ديالو معاياش حكيناه مع واحد الشيفون، ان شيفون شي توب، حكينا مع واحد التوب باش ولا مكهرب، باش ولا الكتريزي. هذه العمليه اللي كنديرو، الا خدينا جسم حكيناه مع جسم اخر، واحد فيهم تيكتسب والاخر تيفقد، هذه كتسمى فينومين ديليكتريزاسيون، ظاهرة التكهرب. دونك حنايا هذا الباطون هو اللي كان نوتر، كان محايد ما فيهش الشحنة كاع، كان محايد، شديناه حكيناه مع واحد الشيفون، ان شيفون، سا شارج الكتريك دوفيان كي ا، ولات الشحنة ديالو موجبة، ولات عندو شحنة موجبة، هاهي كي ا كتساوي 48 10-18 كولوم. Donc la question 1, le bâton a-t-il gagné ou bien perdu des électrons à la suite de l'électrisation justifiée? Yani, est-ce que le bâton a gagné, est-ce qu'il a gagné ou perdu, واش اكتسب ولا فقد des électrons à la suite de l'électrisation? هنا شنو دار؟ هنا غادي نديرو لو كور ديالنا. لو كور ديالنا شنو قلنا فيه؟ قلنا فيه الفينومين ديليكتريزاسيون. قلنا فينومين ديليكتريزاسيون كتسمى ظاهرة التكهرب. أنا غنشرح لكم شوية لو كور هنا. ظاهرة التكهرب، هاد الظاهرة هادي كتسمى بالعربية ظاهرة التكهرب. دونك هاد الظاهرة شنو تيوقع فيها؟ كيكون عندنا واحد الباطون ولا اون باكيت، واحد الباكيت، نقدروا تاخدوا ستيلو حتى هو بلاستيك وتنحكوه مع واحد الشيفون، واحد القطعة، كنحكو هاد الباكيط هادي مع هاد القطعة هادي. شنو تيوقع؟ في الأول هو تيكون عنده نوتر، كيكون محايد يعني الشحنة ديالو صفر، وهادي كتكون الشحنة ديالها صفر، كي بريم صفر. دونك فاش تنحكوهم بجوج شنو تيوقع؟ كيظهر شحن. مثلا هذا كيولي عنده شحنة موجبة، اكزومبل، أنا خديت غير اكزومبل هذا، ماشي بالضرورة ديما شحنة موجبة. الآخر غادي يكتسب شحن سالبة، هذه كتسمى فينومين ديليكتريزاسيون، ظاهرة التكهرب. دونك هذا اكتسب شحن موجبة، دونك كي ان او، وهذا اكتسب شحن سالبة اللي هي كي بريم إيكال موان ان فوا او، موان ان فوا او. دونك شنو تنقولو هنايا؟ شنو كيعني هذا اكتسب شحن موجبة؟ يعني هذا فقد، إلا بيردو، لأن بحال الأيونات كنا هضرنا عليهم في لاشيمي، أن الموجب يعني فقدان، بيردو، إلا بيردو لي زيليكترون. Et par contre,
le chiffon a gagné les électrons. Il a gagné les électrons. اكتسب إلكترونات. فاهمين؟ يعني هذا ان اكزومبل اللي ممكن ناخذ. هذه كتسمى ظاهرة التكهرب، بحيث كي كتسمى la quantité d'électricité ou la charge، n le nombre des électrons عدد الإلكترونات، و E الشحنة تكون القيمة ديالها ثابتة. E هي 1.6 10 أس ناقص 19 كولومب. هذه نفس القيمة. و N كيتسمى عدد الإلكترونات، يا إما اللي اكتسب ولا اللي فقد، يا إما عدد الإلكترونات اكتسبها أو لا فقدها. سي بون؟ إذا هنا غادي نحاولوا نجاوبوا على السؤال ديالنا. السؤال ديالنا قالنا لو باطون A a-t-il gagné ou bien perdu des électrons؟ واش الباطون A اكتسب أو فقد إلكترونات؟ غتقولوا لينا دابا. دونك إلا كان اكتسب كي غتكون الشحنة ديالو نيجاتيف، لأنه اكتسب إلكترونات غتكون شحنة سالبة، وإلا فقد غادي تكون شحنة موجبة. فاهمين؟ دونك دابا هنايا شنو هو؟ لاحظوا بأن الشحنة ديالو كي دايرة هو الشحنة ديالو؟ الشحنة ديالو فهي موجبة. شفتوها؟ هاي الشحنة ديالو موجبة. دونك شنو لقى ليه؟ إلى بيردو، فقد. دونك غادي نكتبو هنايا، غادي نمسح هادشي. غادي نمسح هادشي وندير السؤال الأول. باردون بالفرنسية. دونك غادي نقلب هنايا السؤال puisque QA est positive, donc le bâton A, a perdu des électrons. A perdu des électrons. فاهمين؟ Donc le bâton A, il a perdu des électrons. هذه هي لا جوستيفيكاسيون. السؤال الثاني، déterminer le nombre d'électrons gagnés ou bien perdus par A. déterminer le nombre d'électrons، حدد لي عدد الإلكترونات اللي اكتسب ولا فقد. حنا قلنا إلا بيردو ياك. دونك اون سي كو شنو العلاقة اللي غنستعملو؟ يلاه كتبتها. on sait que QA égale N fois E, nombre des électrons fois E. Donc N égale à H. QA لأن قلنا N هي le nombre des électrons. Donc QA هي 48، ها هي الفوق مكتوبة، غادي نمسح هادشي، ها هي 48 10 أس ناقص 18 divisé sur E هي 1.6 10 أس ناقص 19. ها هي عطاوها لينا لتحت شنو؟ ها هي. دونك N شحال؟ اون كالكول 48 10 moins 18 divisé sur 1,6 10 moins 19 هي 300. يعني elle a perdu 300 électrons. Comme exemple فقد 300 إلكترون اللي فقد هذا. سي بون؟ هذه هي فينومين ديليكتريزاسيون. نمشيو للسؤال الآخر. السؤال 3 شنو قالوا لينا؟ قالوا لينا بأن ان دوزيام باطون، واحد لو باطون 2 هو B porte une charge QB.
égale 3,2 10 moins 18. يعني عنده واحد لا شارج هي 3,2 10 moins 18 coulomb. On met en contact l'extrémité de charge chargée de A avec l'extrémité chargée de B. يعني دابا هنا عندنا باطون A هو هذا مشارجي بوزيتيفمون فيه شحن موجبة، وعندنا باطون بي وعندنا واحد لو باطون بي حتى هو مشارجي بوزيتيفمون فيه شحن موجبة. حتى هو عنده شحن موجب هاكا. غير واحد كنلاحظوا واحد كثر من الاخر، واحد لا شارج ديالو كثر من الاخر، يعني بجوجهم فقدوا. فاهمين؟ هاد كي ا هاد كي ا فقد وهاد كي بي فقد، ولكن شكون اللي فقد كثر؟ شكون اللي فقد كثر؟ اللي فقد كثر هو كيو ا. علاش؟ لاحظوا الشحنه ديالو شحال؟ 48 10 ناقص 18. الشحنه ديالو كثر من الشحنه ديال بي، اذا ا فقد كثر من بي. الا فقد كثر من بي يعني الشحن الموجبه اللي في ا غتكون كثر من الشحن الموجبه اللي في بي. فاهمين؟ هنا ناخذ لكم واحد ليكزومبل نشبه لكم، بحال الا كانوا جوج الاشخاص ياك، هذا مثلا عنده 100 كره وهذا عنده وكانت عند هذا 100 كره، هذا فقد 50 هذا فقد 30. يعني هذا فقد هاد ا فقد اكثر من بي. نفس الشيء هنايا، يعني فاش كنقولوا كي ا 48 10 ناقص 18 يعني كي ا فقد اكثر من كي بي. Le nombre des électrons perdus par A est plus important, bien plus élevé par rapport au B. Voilà. قالوا لنا هما قالنا on met en contact les extrémités. هذا وهذا كنلاقيوهم on met en contact les extrémités. الاطراف كنلاقيوهم، كنلاقيو الطرف ديال A مع الطرف ديال B. فاهمين؟ كنلاقيوهم. قال لك interpréter le phénomène qui se produit entre les deux bateaux après ce contact. Interpréter le phénomène qui se produit. Normalement, le phénomène qui se produit entre les deux, هي la répulsion. علاش ريبولسيون؟ لان هذا تنافر، لان هذا الشحن موجب وهذا شحن موجب ياك، وغيوقع بيناتهم فاش غيتلاقاو غيوقع بيناتهم ترونسفير دي شارج. داك اللي عنده لي شارج قلال غيعطي الالكترونات الاخر اللي عنده لي شارج كثار. انا قلت ليه واحد ضاع عليه بزاف والاخر باقي عنده كيعطيه. دونك هنايا غادي نقولوا quand les deux bâtons A et B quand les deux bâtons A et B rentrent en contact, quand les deux bâtons A et B rentrent en contact, يعني كيدخلوا في واحد التماس بيناتهم. on aura شنو غادي نلاحظوا؟ on aura
on aura un transfert, on aura un répulsion, tanaphore, on aura une répulsion, tanaphore, une répulsion, pardon, on aura une répulsion, car les deux bâtons portent la même charge, عندهم نفس الشحنة. portent la même charge, عندهم نفس الشحنة. Ah oui, oui, oui يا عبدو. وي عبد الرحيم، وي راه الكونيكسيون ثقيلة شي شوية. portent la même charge. Donc هذا هو l'explication. Phénomène. Interpréter le phénomène qui se produit entre les deux bâtons. هذا هادشي اللي تيوقع. السؤال 4. السؤال 4 شنو تيقول لي؟ دونك دابا هادو غير باش نفهمو عليها، نفهمو مزيان هاد العملية. دابا جوج مشحونين وبجوجهم عندهم نفس الشحنة موجبة، ولكن واحد كتر من الآخر. علاش؟ أنا حسبتها من هنايا كيو أ و كيو بي. عندنا كيو أ 48 10 ناقص 18، وعندنا كيو بي 3.10 ناقص 18. يعني كيو أ حسبناها لقينا عنده ضاع عليه 300 إلكترون. كيو بي غيضيع قل ياك، لأن 3.2 غيكون ضايع عليه قل من كيو أ. إذا شنو غنديرو؟ هنا غادي نشوفو لا كيسيون 4. قال لك préciser en le justifiant le sens de transfert des électrons. هنا فاش غيتلاقاو بيناتهم غيكون الكونتاكت ما بين A و B. فاش غيكون الكونتاكت ما بين A و B، دونك A و B غادي يتلاقاو، غيوقع بيناتهم ترانسفير ديليكترون، يعني تبادل الكترونات. دونك ملي غيمشيو الالكترونات نورمالمون غيمشيو لداك اللي عنده ناقصين ليه الشحن، ولكن ماشي بزاف. يعني كيو بي غادي نبدل لكم الرموز، غنسمي هذا بي وغنسمي الاخر العصبي حيت باش يبان لنا التأثير. باردون. دونك هذا غنسميه ويلا سميتها، هذا غنسميه بي، هذا نسميه ا صافي، وهذا غادي نسميه بي. هذا غنسميه بي. دونك علاش قلبت لهم الاسماء؟ لان هذا درتو، لاحظوا بان درت فيه شحن كثيره موجبه، وهذا درت فيه شحن قليله. هذا علاش؟ هذا ضاعوا ليه بزاف وهذا ضاع ليه شي حاجه قليله. دونك شكون اللي غيعطي الالكترونات؟ ترانسفير ديليكترون. منين غيمشيو الالكترونات؟ غيمشيو من بي ل لي زيكترون غيمشيو من بي ل علاش؟ حيت ا عنده فاقد بزاف وبي غير واحد شويه. فاهمين؟ هذه عمليه بحال جوج الناس، واحد عنده واحد النقصان من واحد الماده بزاف، الاخر غير شويه. شنو غيديروا؟ غيديروا ترانسفير. دونك غادي نقولوا بويسك بي ا supérieur à QB. Puisque QA est supérieur à QB. Donc, le transfert d'électrons transfert des électrons se passe de B
vers A. علاش؟ لأن لو A خاصينو لي زيليكترون، لأن عنده لا شارج ديالو كبيرة، لا شارج ديالو كبيرة موجبة، يعني لا شارج ديالو كبيرة يعني خاصو ضاعوا ليه بزاف ديال الإلكترونات، دونك شكون غيعطيه؟ غيعطيه بي، يعني كوب بي، دونك بي غيعطيه دو بي فيغ A، يعني بي هو اللي غيعطيه الإلكترونات. طري بيان، نمشيو دابا لا كيستيون نمشيو دابا لا كيستيون بي 5 pardon. La question 5. La question 5 اش كتقول ليا؟ دونك غادي نمسح هاد لا كيستيون 1. قال لي la question 5 déterminer le nombre des électrons perdus par B. شحال من الكترون غادي يضيع لنا B؟ déterminer le nombre des électrons perdus par B. فاهمين؟ دونك اشنو غيدير B؟ B غيبقى يعطينا الالكترونات، غيعطي الالكترونات لا كيسيون 5 هادي، B غيعطي الالكترونات لأ، ولكن امتى غادي يوقف؟ تتوصل لا شارج ديالو، لا شارج ديال أ، أو حتى يوليو بجوج عندهم نفس لا شارج، جوجهم عندهم نفس لا شارج، عاد غادي يوقف. يعني هنايا ديتيرميني نومبر دي زيليكترون بيردو بار بي، دونك بي عنده نورمالمون هو مضيع دي زيليكترون، غادي نديرو اش؟ غنحسبو نومبر دي زيليكترون دو بي. ها انت شحال ضيع بي؟ اون سي كو QB égale à N fois E. Donc N, le nombre des électrons, c'est mon M', ou la NP. NP. Donc NP, le nombre des électrons perdus par B. شحال؟ هي QB على E. دونك هي 3.2 10 أس ناقص 18 على 1.6 10 أس ناقص 19. دونك ان بي إيكال 3.2 10 أس ناقص 18 مقسومة على 1.6 10 أس ناقص 19 20. يعني هاد بي هذا يلاه ضيع ليا، يلاه مشات ليه 20، بي يلاه مشات ليه 20، بي مشات ليه 20 و سميتو والأ ماشي ليه 300. يعني فاش غيوقعو كونتاكت بيناتهم شحال غادي يدوز سميتو، شحال غادي من الالكترون غيدوز للبي للأ، شحال غيدوز من الأ؟ في نظركم شحال ممكن يدوز للأ؟ زيد شحال ممكن يدوز للأ؟ يعني خصنا نديرو واحد الحاجة باش نعرفو شحال يدوز للأ، خصنا نديرو المجموع ديالو، غادي نديرو لو نومبر دي électrons perdus par B هو لا مويان ديالهم، هو لا مويان. نعطيكم مثال، مثلا
مثلا عندنا واحد جوج الاشخاص، شخصين، واحد الشخص ا شخص بي. كيف قلت لكم قبيله، هذا كانت عنده 100، هذا كانت عنده 100 كره ولا 100 اوبجي، 100 اكس. مشات ليه 50 اكس، ضاعت ليه 50، ضاعت ليه 50 اكس. هذا كانت عنده حتى هو 100 من اكس، ضاعت ليه 30 اكس، بقات عنده هذا 70 اكس وهذا 50 اكس. شحال خصو يعطيه؟ شحال غيعطيه؟ شحال خصو يعطي لهذا؟ غيعطيه واحد العدد بحيث ان هذا الشيء اللي ضاع ليه بحال نقولوا يتقسم على جوج، غادي يديروا 50 زائد 30 على جوج، فهمي؟ 50 زائد 30 على جوج، دونك 50 زائد 30 على جوج، 50 زائد 30 على جوج هي شحال؟ هي 80 على جوج هي 40، هي 40، فهمي؟ دونك إلا عطاه 40، إلا عطاه 40 ما يبقاش هو بيها بحال بحال، ياك؟ دونك شحال خصو يعطيه؟ يعطيه 20، نو ما يعطيهش 20، يعطيه 10، بحال هذا يعطيه 10 ياك؟ باش يولي هذا 60 وهذا 60. ولكن حنا دابا هنايا هذا حيت كنعرفوا حنا بان هنا 100 وهنا 100، هنا شنو غنديروا دابا؟ بحال هذا الشكل هذا غادي نشدوا حنايا النومبر دي زيليكترون، هذا فاقد 300 والاخر فاقد 20، ياك؟ شحال خصو يعطيه؟ يعني خصهم يكون العدد اللي فقدوا بجوج بحال بحال، خصو يعطيه بحيث انه واحد الوقيته غادي يوليو بجوجهم متكافئين في الشحن اللي عطاوه. دونك ان بيردو غتساوي 20 زائد 300 على جوج، دونك هي شحال؟ 20 زائد 300 مقسوم على جوج غتعطيه 160، يعني غادي يعطيه 160 الكترون باش يبقى عند هذاك حتى هو خاصو 160، يعني بجوج كيتشاركو كيوليو 160 بيناتهم. هذا هو النومبر اللي كاين 160 الكترون اللي غيكون بيناتهم. دونك لا كيسيون 6، شو كتقول لي لا كيسيون 6؟ déterminer la charge de chaque bâton après le contact. كل واحد شحال عنده في لا شارج غتكون، يعني كل واحد غادي يفقد كي غتكون لا شارج ديالهم بجوج ابخي لو كونتاكت متساويه نفس لا شارج، لان كل ما غتولي عندهم مية وستين، ياك؟ دونك لا غادي يكونوا مختلفين. دونك انت كيو ا كيو بي، كيو بي شحال غيولي يفقد كيو بي؟ 160 ياك؟ دونك 160 غتكون هي ان بيردو فوا او، دونك كيو بي ايكال 160 فوا او، هي 1.6 10 تناقص 19، دونك كيو بي ايكال نحسبوها 160 مضروبة في 1.6 10 موان 19 هي 2,56 10 موان 17 كولوم، 17 كولوم هذه كيو بي. اي كيو ا غتكون ان بريم فوا او. كيو ا شحال قلنا في الاول كانت عنده 300 ونحيدو منها 160 هي شحال؟ بقات عنده 140 ياك؟ دونك غتكون عنده 140 فوا 1.6 10 موان 19، حيت كان عنده 300 كان ضايع عليه 300 عطاه الاخر 160، دونك هاد ان بريم غتساوي 300 اللي كانت عنده في الاول نقصو منها 160، دونك كي ا ايكال 140 مضروبه 1.6 10 موان 19
هي 2,24 10 moins 17 كولوم. فوالا هذا هو ليكزارسيس 1. هذا هو ليكزارسيس 1. سي بون. دونك ليكزارسيس 1 هو هذا. ندوزو ليكزارسيس 2. L'exercice 2 une autre chose. دابا l'exercice 1 كيهضر على البارتي الاولى في الدرس. l'exercice 2 كيهضر على l'exercice 5 كيهضر على البارتي الثانيه. utilisation d'un ampèremètre كيفاش نستعمل ampèremètre. دابا شوفوا معايا هنا l'ampèremètre هو هذا كيتسمى هذا ampèremètre à aiguille ampèremètre de الإبرة. هذا l'ampèremètre هذا فيه القطب السالب هو هذا كيتسمى الكون، فيه القطب الموجب هو هذا بالأحمر فيه لا ناتور دو كورون. لا ناتور دو كورون غادي نكتب فيه هذا بلاتي باردون فيه هذا كورون كونتيني لو كورون كونتيني وهذا لو كورون التيرناتيف التيار المتناوب. هذا التيار المستمر هذا الرمز اللي كتشوفوه كتيار مستمر وهذا كورون التيرناتيف التيار المتناوب قريتو في الاعدادي. فاهمين؟ يعني حنا كنخدمو تا بالكورون كونتيني التيار المستمر. هذا كيتسمى لو كاليبر سي كنسميوه كاليبر كنرمزو ليه بالسي. وهاد الإبرة كتعطينا لو نومبر دي ديفياسيون عدد التدريجات. إذا قالوا لنا لا فيغور سيكونتر représente l'image du port de l'ampèremètre. هاد لا فيغور هادي كتبين ليا لو بور الميناء ديال الامبيرمتر. الشكل ديال الامبيرمتر هو هذا، يعني داكشي اللي فيه. فاهمين؟ قال لنا ديتيرميني لو تيب دو كورون الكتريك ميزوري. شنو هو نوع التيار المقاس الذي يتم قياسه؟ التيار الذي يتم قياسه شنو هو النوع ديالو لو تيب؟ حنا لاحظوا هنايا فين هي هاد الفلاش فين جات؟ هاد الفلاش جات فاش؟ فهذا. حيت فاش كنديرو بحال هكا تساوي بحال تساوي كيعني مستمر تيار مستمر. دونك هنا اون ميزور le courant continu. On mesure le courant continu. نقيس التيار المستمر. السؤال جوج ديتيرميني لو كاليبر utilisé. شنو هو لو كاليبر اللي استعملنا؟ شنو هو الفئة ماشي الفئة وإنما العيار. الكاليبر هو العيار. شنو هو الفئة اللي استعملنا؟ هي 0.1 يعني لو كاليبر utilisé هو C égale à 0,1 أمبير. هو هذا اللي استعملنا. السؤال 3 ديتيرميني لا فالور دو لانتونسيتي. حدد لي شدة التيار. لا فالور دو لانتونسيتي عندنا العلاقة معروفة ديال شدة التيار. لا فالور دو لانتونسيتي إي هي نكتبها لكم هنا. العلاقة هي سي فوا ان على ان زيرو. سي هو اش؟ سي هو الكاليبر. ان هي القيمة اللي كيشير ليها ليكوي إبرة، القيمة اللي كتشير لها الإبرة. ان زيرو هي لا فالور ديال لي شيل كامل، قيمة لي شيل كامل هي شحال؟ هي 100 لأن هذا فيه 100. شتي هذا 100. كاين عندنا واحد الحاجة أخرى هو أننا كنستعملو حيت الأمبيرمتر فيه جوج ديال لي زيشال، فيه من 0 حتى ل 100 وفيه من 0 حتى ل 30. الإبرة كتكون هنا. أنت فاش كتكون كتقرا القيمة هاد n فاش كتبغي تحدد هاد n هادي
خاصك تعرف واش غتحددها في المية ولا في 30. دونك شكون اللي كيحدد لك واش تحددها في المية ولا 30؟ هو الكاليبر. لاحظوا هنا الكاليبر غادي يعطيونا 0 1 0 3 1. الا كان الكاليبر اللي خدام به نتايا فيه عدد واحد، فيه الواحد، يعني كنخدمو من 0 حتى 100. الا كان العدد اللي خدامين فيه الكاليبر اللي خدامين فيه 3 كنخدمو من 0 حتى 30. يعني كون اختاريت انايا 0 3 غادي نخدم من 0 ل 30. غنقرا غادي الابره غادي نقراها في هذا السلم هذا. ولكن بما اننا خدمنا 0 ل 100 عطاونا حتى ما غير الشال ديال 0 و 100. دونك العلاقه اللي غنستعمل هنايا اي يساوي سي فوا ان سور ان زيرو ايكال سي هي شحال؟ قلنا هي 0 1. شحال ان اللي كيعطينا هو تما 65 ياك على 100 على 100. دونك هي شحال هذه القيمه؟ هي 65 10 أس ناقص 3 ياك، يعني هي 6.5 10 أس ناقص 2 أمبير، يعني هي 65 ملي أمبير. ولا تنكتبها لكم القيمة، يعني هي 65 ملي أمبير. هذه هي القيمة. سي بيان. من بعد قالوا لينا la question 4. Calculer la quantité d'électricité traverse une section du circuit pendant delta t égale à 10 secondes. Calculer la quantité d'électricité كمية الكهرباء. دونك كاينة علاقة حتى هي la quantité d'électricité هي Q. عندها علاقة عندها هي اش؟ هي اللي شفنا قبيلة، ولكن دابا علاقتها بشدة التيار اي تساوي Q على دلتا تي. دونك Q كيساوي اي فوا دلتا تي. دونك Q كيساوي اي هي شحال؟ 65 ملي امبير نحولها لامبير هي 10 أس ناقص 3، لأن نورمالمون نديرها 65 10 أس ناقص 3 صافي. 65 10 أس ناقص 3 امبير. هاد 10 أس ناقص 3 امبير هي الميلي امبير، حولتها أنا ديريكت هنا صافي. دونك 65 نضربها دلتا تي هي 10 سكوند. 10 سكوند. دونك شنو غتولي عندنا؟ كي كتساوي 65 في 10 أس ناقص 2 كولوم. الوحدة هي الكولوم، لأن 10 أس ناقص 3 في 10 هي 10 أس ناقص 2. فهمت؟ شكرا لك محمد، شكرا. السؤال 5. السؤال 5 شنو كتقول لي؟ déduire le nombre d'électrons passant par cette section pendant cette durée. déduire le nombre d'électrons. Le nombre d'électrons. N. هنا حسبنا Q. Donc on sait que نعلم أن Q égale à N fois E. Donc N Q à la E. Et je calcule. Donc N égale à Q. Q شحال هي؟ 65 10 أس ناقص 2 على E اللي هي 1.6 10 أس ناقص 19. دونك N كتساوي 65 10 أس ناقص 2
مقسومة على 1.6 10 أس ناقص 19 هي 4.06 10 أس 18 إلكترون بدون وحدة، لأن سي ان نومبر عدد بدون وحدة. فاهمين؟ فوالا دونك هذا الجواب على التمرين الخامس. لاحظوا بأن هنايا العلاقات كلهم ديال الدرس درناهم دابا. كاينة العلاقة اللي هي لا كونتيتي d'électricité Q égale à N fois E. كاينة علاقة l'intensité de la quantité I égale à Q sur delta T. وكاينة pour mesurer l'intensité من l'ampèremètre I égale à C fois N على N0. Avec N, c'est le calibre, N la valeur indiquée par l'aiguille, القيمة المشار إليها من الإبرة 65. Et N0, c'est la valeur de l'échelle قيمة السلم اللي خدامين. ندوزو دابا للتمرين 8 10 زعما. التمرين 10 شنو تيقول لي التمرين 10؟ Soit le circuit de la figure ci-contre. Soit le circuit de la figure ci-contre. Où A1, A2, A3, A1, A2, A3, A4, A5 et A6 sont des ampèremètres. هادو كلهم ampèremètres تا هما. Ampèremètre يركب على التوالي en série. Il se branche en série. هم ampèremètre كيتركب على التوالي. هيا A1, A2, A3, A4, A5 et A6. Les 5 lampes L2, L3, L4 et L5. Ah, les 5 lampes L2, L3, L4, L5. Les 5 lampes. خصنا واحد L6. خمسة. نسات L6. Bon. Sont identiques. Identiques يعني متشابهين بحال قلتي لي مثلا البوله ديال 75 واط كلهم هادو بولات ديال 75 واط. غير مثال يعني sont identiques بحال. Et l'intensité I1 vaut 200 milliampères. يعني هاد الانتنسيتي اللي خارجه من هنا I1 هاد I1 هي 200 مليامبير. I1 هي 200 مليامبير. Donc déterminer les valeurs des intensités inconnues I2, I3, I4, I5 et I6. تحدد لي l'intensité I2 هادي I3 I4 اللي دايزه من هنايا I5 et I6 les intensités. فاهمين؟ دونك شنو غندير باش نحدوها؟ هنا خصني نعرف واحد الحاجه. خصني نعرف هاد السيركوي بعدا كتسمى سيركوي برونشي. عندنا جوج ديال الانواع ديال لي سيركوي في الالكتريسيتي. عندنا سيركوي اون سيري وعندنا سيركوي برونشي. دونك إلا قلنا سيركوي اون سيري تكون بحال هكا على التوالي فيها مولد مثلا انتريبتور قاطع التيار كا، وعندنا مصباح مثلا L1، عندنا مثلا L2، L3، L4 وغادي بحال هكا. هذه كتسمى سيركوي اون سيري على التوالي، يعني بحال السلسله دايرين واحد تيلف واحد وغادي.
دونك إلا سدينا هاد الانتيغيتور يعني بحال هادشي الساقطة ديال الضو، إلا سديناها هادي ساقطة ديال الضو ماشي غير بحال. هنا الكورون التيار كيمر من الموجب، لو كورون كيمر l'intensité de courant passe par le pôle positif vers le pôle négatif. دونك كدوز من هنايا هنا كتوصل هنا، هذه هي إي، هي هذه نيت. دونك هي اللي كدوز من هنا إي هي نيت، هي اللي غدوز من هنايا، هي اللي غدور هنا، هي اللي غادي ترجع لهنا نفسها، مكاينش مشكل. فهمت؟ شنو اللي 140 مريم؟ يلا نفس التيار الكهربائي اللي دايز سي بون. سيركوي برونشي بحال هادي اللي مرسومة هنا في التمرين. سيركوي برونشي فيها لي برونش، فيها الفروع، يعني تلقى موجب سالب، تلقى بحال هكا كاين هنايا واحد المصباح ال واحد، هنا مثلا جاي هنا كاين مصباح ال جوج، فهمتيني؟ هنا مثلا كاين مصباح ال ثلاثة، هنا مصباح ال ربعة بحال هكا، وجاي هنا مثلا مصباح ال ستة، وهنا مثلا مصباح مثلا تحت من هادو كاملين مصباح ال خمسة، وغادي هكا. هادي كتسمى برونشي. فهم؟ يعني هاد السيركوي اللي هي برونشي شنو تيوقع فيها؟ التيار كيخرج منها إي كيجي بحال إلا غادي في شي طريق، فهمتي؟ بحال غادي في شي طريق جاي، لقى هاد النقطة هادي كتسمى نو، عقدة. يعني هنا تيدوز إينيت هو نفسو، ولكن غيوصل هنا هاد الإي غيتقسم، غيعطينا هنايا إي واحد وهنا إي جوج، عقدة هادي، فاهمين؟ يعني غنديرهم بواحد نوتخ كولور، هنا إي جوج ها هي، وهنا إي واحد نديرو اون اوتر كولور، وهنا إي واحد. وهنايا إي واحد من بعد هاد إي جوج هذا كيجي حتى لهنا، كيلقى عقدة أخرى نو، كيلقى عقدة أخرى كتسمى لو نو. شنو غيدير؟ دونك ان اوتر نو غيتقسم إي ثلاثة وغيدوز من هنا إي ربعة، إي ربعة غيدور في هاد المصباح اللي لتحت هنايا وغادي يجي، إي ثلاثة غادي يمشي ما بين هاد الجوج، غيتلاقاو هنا غيتجمعو عاوتاني إي جوج، غيتجمع هذا نيت اللي كان هنا. بحال تفرقتي انت وشي صاحبك في واحد الطريق تلاقيتو في طريق اخرى، اي جوج غادي يمشي غيتلاقى هنا مع ياش، مع هاد اي واحد، غيتلاقى هاد اي جوج مع اي واحد وغيعطينا عاوتاني اي اللي غادي يرجع هنايا اي نيت، غيتلاقاو هنا غادي يمشي من هنا اي غيدور في هاد المصباح ال 6 وغادي يدوز. دونك شنو عندنا اي كتساوي اي واحد زائد اي جوج، هاد اي هادي كتساوي اي واحد نزيدوها اي جوج، واي جوج شنو كتساوي اي جوج؟ اي جوج هي اي ثلاثة زائد اي ربعة، واي جوج هي اي ثلاثة زائد اي ربعة. هذا كيتسمى لا لوا دو نو، قانون العقد، وهاد النقط هادو كيتسموا لي نو.
لي نو، العقد أو العقدة. فهمي؟ لي نو أو العقد، العقد ولا العقدة. سي بون؟ فوالا هذا هو ما يسمى قانون العقد، هذا هو اللي غنخدمو به دابا هنايا. هنا مثلا شحال من نوع عندنا في هاد السيركو اللي رسمت أنا هادي؟ شحال عندنا من نوع؟ واحد، ها هو، جوج، ثلاثة، أربعة، أربعة لي نو، كاتخ نو، أربعة ديال العقد. فاهمين؟ دونك غادي نمشيو دابا نخدمو التمرين ديالنا. يلا نخدمو دابا التمرين ديالنا. شنو قالوا لنا في التمرين؟ دابا إلا فهمنا هاد البارتي اللي درت أنا هنا غادي نخدموها بحالها. دونك لا كيسيون 1 قال لنا déterminer les valeurs des intensités inconnues I2 I3 I4 I5 I6. شنو عطاونا؟ اون غنكتب المعطى اللي عطاونا، اون I1 إيكال 200 ملي أمبير، هذا هو المعطى الوحيد اللي عندنا. عندنا هاد I1 هادي اللي عندنا 200 ملي أمبير. زيد اشنو وقع لهاد I1؟ جات حتى لهنا، هذا نول، هادي عقدة. شنو وقع ليها؟ هاد I1 قسمات، عطاتنا I2 وعطاتنا I3، يعني دابخي لا لوا دو نو حسب قانون العقد. حسب قانون العقد شنو عندنا؟ شنو كيعطينا قانون العقد؟ I1 كتساوي I2 زائد I3، I2 زائد I3، ولكن حنا ما عندنا لا I2 لا I3، هما قالوا لنا نطلبوا منا نحسبوا I2 و I3. شنو غنديرو؟ هنا كاين واحد الخاصية قالوها لنا في الأول، قال لنا لي 5 لومب L2 L3 L4 L5 هادو سون إيدونتيك. شنو كيعني سون إيدونتيك؟ بحال بحال، يعني كلهم بحال بحال. هادو إلا كانوا بحال بحال كيمر فيهم نفس التيار الكهربائي، يعني لا لومب L2 ولا لومب L3 كيمر فيهم نفس التيار، يعني I2 كيساوي I3. دونك تنقول بويسك L2 et L3 sont identiques, donc I2 égale à I3 بحال بحال، يعني أن I1 égale à 2 I2 مثلا. donc I2 égale I1 على جوج égale شحال؟ 120، قلنا 200 على جوج هي 100 ملي أمبير، يعني أن I2 égale à I3 égale à I4 égale à I5 égale à 100 ملي أمبير بحال بحال كاملين، لأن قال لنا المصباح L2 L3 L4 L5 بحال بحال. دونك ولكن بلاتي، لا بلاتي اسمحوا لي، يعني أن I2 كتساوي I3 مزيان، كتساوي 100 ملي أمبير. هادو هنايا نجيو لهنا، هذه العقدة الأولى، حيت أنا غلطت هنايا فاش قلت لكم، فاش قلت لك كتساوي الآخرين، لا ها هي العقدة الأولى قلنا فيها I1 كيقسم I2 و I3 ياك. مزيان نجيو للعقدة الثانية، دوزيام نو هو بي. شنو كيوقع ل I2؟
اي جوج كيتقسم لاش؟ اي جوج كيتقسم اي 5 والاي 4 ياك. يعني اي جوج غادي يمشي في المصباح 5 يعني عطينا اي 5 وغادي يدوز في المصباح 4 عطينا اي 4 يعني ان اي جوج ايكال اي 5 بلس اي 4. اشنو قالوا لنا على المصباح ال 5 و ال 4 ايدونتيك نفس الشيء puisque L4 et L5 sont identiques. Donc, I4 يساوي I5 يعني I2 غيساوي 2 I4 ولا 2 I5 بحال بحال يعني I4 غيساوي I2 على جوج اللي هي شحال 100 على جوج يعني I4 يساوي I5 يساوي 100 على جوج هي 50 ملي أمبير. احنا لقينا الآخرين. طري بيان دابا نمشيو لإي 6 حنا سالينا من هذا. دابا هاد إي 4 اللي غيخرج هنايا ها هو فين غيخرج ياك. إي 4 ها هو جاي من هنا وخارج هنا شنو غيوقع ليه؟ غيتلاقى مع إي 3 وغيعطينا إي 6 فهمت. اعتبروا بحال شي طريق دينا غير شي طريق بقى خدام بها يعني. دونك عندنا إي 4 بلس إي 3 غيساوي لنا إي 6 ياك. ها هما إي 4 خارجة من هنا تيار إي 4 خارج من هنا إي 3 جاي من هنا تلاقاو هنا خرجوا عطاونا إي 6 دونك إي 6 تساوي إي 4 حسبناها هي 50 إي 3 هي 100 يعني هي 150 ملي أمبير. فوالا هذه هي. دابا الجواب على السؤال واحد. نمشيو للسؤال جوج. لي 5 لومب واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة لي 5 لومب ne sont plus identiques. دابا عطاونا الحالة ديال المصابيح ثلاثة خمسة ماشي بحال بحال كل واحد مختلف على الآخر. إذا كان كل واحد مختلف على الآخر فهاد السؤال جوج يعني إي جوج ما غيكونش هو إي 3 و إي 4 ما غيكونش هو إي 5. هادو اللي قلنا حنا متساويين هنا دابا لا ما غيبقاوش متساويين. السؤال جوج ما غيبقاوش فاهمين مزيان. غادي نمشيو نجاوبو عليها. باش كيقول لك سون بلي ايدونتيك يعني ماشي بحال بحال دونك كل واحد مختلف على الاخر. السؤال جوج. Les 5 lampes ne sont plus identiques. Les ampèremètres A1, A2 indiquent les intensités I1 et I2. يعني on a نكتب لنا المعطيات I1 كيعطينا 300 ملي امبير يعني هاد اي واحد امبيرمتر واحد عطانا اي 1 و اي جوج كتساوي 100 ملي امبير. اي لامبيرمتر A4 لامبيرمتر A4 هذا دونك غادي نمسح هذا هاد لامبيرمتر A4 هذا
révèle le passage d'un courant dans le sens A vers B. Dans le sens A vers B. Et d'intensité I4 égale 50 mA. I4 égale à 50 mA. Déterminer les valeurs des intensités I3, I5, I6. I3, I5 et I6. Très bien. دابا شوفوا معايا مزيان. دابا هنا I1 جاي وصل هنا. عطانا I2 وعطانا I3. عطانا I2 وعطانا I3. ياك؟ يعني لو بغينا نحدو حنايا عندنا I2 عطاو لينا، عندنا I1 يعني ممكن نحدو I3. فنقول دابخي لا لوا دو نو. دابخي لا لوا دو نو شنو عندنا؟ I1 شنو كتساوي I1؟ I2 زائد I3. يعني I1 اللي جاي غيساوي لنا I2 اللي دايز من هنا زائد I3 اللي غيدور من هنا. دونك I3 غيساوي لنا I1 ناقص I2. دونك I3 غيساوي لنا I1 هي 300 ناقص 100 هي 200 ملي أمبير. 200 ملي أمبير. فاهمين؟ تري بيان. نمشيو نكملو. حنا حددنا I3 خصنا I5 و I6 ياك؟ دابا قالنا واحد الحاجة. قالوا لينا بأن هانتوما I3 حسبناه. قالوا لينا بأن نحدو I4 نحدو I5 و I6. قالوا لنا شوف l'ampèremètre A4 هذا révèle le passage d'un courant dans le sens A vers B. يعني I3 الجاية قال لك بأن هذا الباساج كورون جاي من هنا، يعني هاد I4 خارجة هكا جاي من أ حتى ل B هنايا. شنو كيعني أنا جاي من أ حتى ل B هكا؟ يعني أن هاد I3 شنو وقع لها هنا I3 جات حتى لهنا شنو وقع لها؟ تقسمات مشى I4 لهاد الجهة و I6 جا لهاد الجهة. يعني هذا السؤال جوج نحيد هاد واحد. دونك I3 شنو غتساوي I3؟ هي I4 زائد I6. دونك I6 شنو غتساوي؟ هي I3 ناقص I4. دونك I6 غتساوي I3 عطاونا هي 200 لقيناها ناقص I4 هي 50. دونك هي 150 ملي أمبير. ها I6 لقيناها. نحدو دابا I6 I5 هو اللي بقى لينا. هانتوما دابا I4 جاي لهنايا، ها هو I4 جاي من هنا حتى ل B و I2 جاي يتلاقاو هنا، غيتلاقى I2 مع I4 شنو غيديرو؟ غيعطيونا I5. دونك I5 غيساوي لينا I2 زائد I4. دونك I5 غيساوي لنا I2 شحال هو 100 زائد I4 اللي هو 50. يعني هي 150 ملي أمبير. هذا هو اللي غادي يعطينا I4. ديما كنخدمو به بحال الطرق صافي، بحال داكشي تشكل بحال الطريق تبعها تلقى عقدة نو بحال هكا نو هذا نو هذا نو هذا نو هذا بلاصة وين كيتلاقاو ثلاثة الأسلاك نو. دونك قالوا لينا السؤال 3 لا ديرنيير كيسيون on va terminer هاد اللايف. Déterminer l'intensité de courant qui revient au générateur. Déterminer l'intensité de courant اللي غترجع للجينيراتور. الكورون اللي غيرجع للجينيراتور شكون هو؟ هانتوما I1 جا من هنا، هانتوما مشى هكا ياك، I2 مشى I3 داز، I3 رجع عاوتاني تقسم مشى واحد شوية من هنا
وشويه اخر من اي 6 جا اي 6 هنايا. اي 6 مع من غيتلاقى اي 6؟ غيتلاقى مع اي 5 اللي هو جار اي 4 و اي 2 غيتلاقاو هنا. اش غيعطيونا؟ اي 1. دونك l'intensité I qui revient au générateur غادي تساوي اش؟ غادي تساوي اي 6 زائد اي 5 لان اللي غادي يرجع لهنايا هاد اي اللي غترجع هنا هي اي 5 زائد اي 6. فاهمين؟ دونك هاد اي 5 و اي 6 اللي غادي يرجعوا لهنا، اي 5 و اي 6 اللي غادي يرجعوا لهنا شنو غيساوي؟ اي كتساوي اي 6 شحال؟ حسبناها هي 150. شحال اي 6؟ 150 و اي 5 هي 150. شحال هي؟ 300 ملي امبير. هاد 300 ملي امبير هي اي واحد نيت، يعني راه هاد الاي هذا راه هو اي واحد. داكشي اللي غادي يخرج من الجينيراتور هو اللي غادي يرجع ليه، ما كاينش اختلاف. فاهمين؟ فوالا دونك هكا كون سالينا هاد اللايف هذا.